السلام عليكم يا شعب الجزائري، السلام عليكم يا شبيبة الجزائر، السلام عليكم يا مواطنين، السلام عليكم جيش الشعب الوطني، السلام عليكم يا أمن الوطني الشعبي. خواتاتي خاوتي، أنا قلت لكم سمعوني مليح، قلت لكم نتبع هذه القضية هذه تاع الشرع تاع طابون، نتبعها حتى نعطيكم البيان تاع كاع واش صرا. أنا أعوذ بالله من قلت أنايا لازم نبحث ونبحث ونبحث حتى نصيب واش صرا. لما اليوم تعرفوا واش صرا، اليوم تعرفوا واش صرا. برك نطلب لكم حاجه، سعفوني وسعفوني وشوفوا مليح، وماذا بيكم ماذا بيكم ماذا بيكم تبارطاجيو هاد لا فيديو، ماذا بيكم تبارطاجيوها باش الشعب كاع الجزائر يسمع واش صرا هكذا، باش تعرفوا واش كاين الحقيقه تاع هاد الشرع. لازم اليوم تعرفوا. On m'avait donné l'information de la confirmation du contrôle judiciaire. Finalement, c'était une erreur. Et finalement, je suis placé en mandat de dépôt. C'est la première fois que ça m'arrive, donc je ne sais pas vraiment comment réagir. Est-ce que tu as pu prendre des contacts avec les avocats, Khald? Khald, est-ce que tu as pris contact avec tes conseillers juridiques? Oui, j'ai parlé avec les avocats que je veux remercier et qui font un travail extraordinaire. Les avocats m'ont conseillé de réfléchir à ce que je dois faire, ou me présenter, ou attendre la notification, parce qu'apparemment il doit y avoir une notification, ou bien alors me cacher. Je ne suis pas du genre à me cacher, c'est une solution qui me dérange. Mais peut-être que Khaled, peut-être qu'il te suffit juste d'aller tu as ton rendez-vous du dimanche pour le contrôle judiciaire. Tu es sous contrôle judiciaire. Oui, pour l'instant je ne suis pas sous contrôle judiciaire, mais sous mandat de dépôt. Donc j'attends les conseils des avocats pour savoir quelle décision finale je devrais prendre. Donc tu es en consultation avec tes conseillers judiciaires pour savoir ce que tu dois faire. Nous te laissons, Khald Rani. Évidemment, Radio M et l'équipe du CPP t'expriment toute sa solidarité. Bon, كي شفتوا هاد لا فيديو هادية تاع خالد درارني، هدايا بعثولو كونفوكاسيون، قالوا له راك موندا ديبو لازم تبريزونتي روحك، باسكو نورمالمون خلاوه برك هكذايا ما بيد يجي لا ديسيزيون تاعو. كي بعثولو هادوما تاع بور اف ام تاع استغفر الله بور اف ام تاع بربر تي في، هاد سيونيست يا اخي ويتما تكذب تاع السود، قالوا له لازم راك موندا ديبو. يما لا واش يدير، حال واش يدير ما يعرفش، حب لي كونساي دوموندا لي كونساي، يستنى. قالوا له لي زافوكا استنى حنا نقولوا لك واش دير، هما اللي قالوا له واش يدير، ولا يبريزونتي روحو ولا ما يبريزونتيش روحو ولا يتخبى، ستادير ما يدير حتى حاجه بلا لي زافوكا. هدايا راه موندا ديبو ما يدير حتى حاجه بلا لي زافوكا، لي زافوكا يديسيديو في بلاصتو. فهمتوا مليح؟ دوك نوريكم نلحقوا باش نلحقوا لكم لافير تاع طابو، هذه اللي وريتها لكم باش برك نلحق لكم لافير تاع طابو كيفاش صارت. الصباح كان راقد في لا شومبر، ماشي في لا شومبر، في الزنزانه تاعو، جاو نوضوه قالوا له نوض عندك شرع. كيبقاو له يومين باش يخرجوا لعائلته. اليوم راحوا للزنزانه الصباح، الكريم طابو قالوا له عندك محاكمه اليوم، فما كانش على باله لا البارحه وما كانوا على باله حتى المحامين تاعو محامي الدفاع، فجابوه لمجلس القضاء وقفوه امام القاضي. فكريم طلب ان تؤجل هذه المحاكمه لان يعطيو فرصه للمحامين يكونوا حاضرين ويوجدوا انفسهم للمرافعه الى غير ذلك، وهو يوجد نفسه ايضا. فالقاضي رفض، قال له انا اليوم نحاكمك، نسالك تجاوبني، واليوم نصدر عليك الحكم. فكريم فهم ان هناك اوامر، ان هناك مخطط، ان هناك مؤامره ضده. فبرغم الظروف اللي كان يعني يعيشها في السجن الى غير ذلك، دار يعني ارتفاع ضغط دموي، دار نافيسي، طاح، دوه للعياده. عليه اولا يحكم عليه بعد ما قام كريم طابو بالتمسك بدفاعه، وبعد ما طلب التاجيل، وبعدها حدث له ارتفاعات في ضغط الدم. صحيتو. دوكا كي شفتوا هاد لا فيديو هادية هنايا، هادوما راهم يحكيو السينما، ستاجير راهم يديروا السينما. هذا ويقول كيفاش راحوا جابوه، كيفاش نوضوه، الاخر راهو يقول كيفاش داواه، كيفاش نوضوه، كيفاش هضر مع القاضي. هذاك الثالث
تاني او يهدر تاني كيفاش يهدر مع المحامي، كيفاش يهدر مع يواجب القاضي، وكيفاش طاح. هذه السينما كاع من بعد تفهموا على ماش دوك تفهموا بلي هذه السينما، دوك نوريكم بلي هذه سينما باش تعرفوا بلي السينما هذه مخدومه. وجاء للجلسه، جابوه للجلسه رغم الظروف الصحيه تاعو، لان جاء بيك دو تونسيون ما كانش يقدر يهدر. رغم ذلك المجلس، رغم حضور الدفاع بعد ذلك والتماساتهم، هنايا سمعتوا بوشاشه واش يقول لكم؟ قال لكم كي جابوه كان مريض، كانت عنده لاتونسيون، هو سبق لاتونسيون قبل ما جابوها. قال لك جابوه كانت عنده لاتونسيون، كان ديجا مريض، وكي بداو يهضروا معاه وهو مريض وهكذا وهكذا. الوغ كو لا فيديو اللي شفتوها من قبل سمعتوهم واش كانوا يقولوا هذوك صحاب السينما، هذاك خوه ولافوكا لاخر وليد عمو ولا وليد جد باباه. المهم سمعتوهم واش قالوا لكم؟ ما قالوش بلي كان مريض، سورتو خوه قال لك واجبو نورمال، واجب نورمال القاضي. والقاضي كي قال له لا اليوم نديروا الحكم طابون صرع. حب يقول هذه كاع سينما يا بوشاشي، انت راك تقول بلي كان مريض وهما ما مش يقولوا بلي كان مريض. سورتو خو قال بلي كان نورمال. حب يقول هذه سينما. دوك نوصل لكم يا الشعب الجزائري الحقيقه تاع لافير تاع الهدايا. يعني انتم ما كونش على يعني انتم ما كونش على بالكم، ما ربما ما حضرتوش حتى تما، ما كنتوش في الوقت كان كي جاب. انا والله يعني كنت في المنزل كي جازت الجلسه تاع يوم 23 تاع قليعه. كنا شويه مقلقين هذيك الليله بيان سور تاع واش راح يكون يوم 23 تاع الجلسه. كيقول لنا التاجيل حنا ريحنا مي غد من داك كي عيطت للمحاميه قالت لي راهو كريم داوه لاكور تاع الويسو. انا في وقت ما قلت لها لا استاذه راكي غلطه، كريم جاب البارح 23. قالت لي لا كاينه جلسه اليوم 24. انا ما امنتش، قلت لها نو. الوغ عيطت للمحامين، رفدت الهاتف، عيطت للمحامين قالوا لي صح راهم داو كريم. انا ما كنتش على علم، داو عاد 9 تاع الصباح حتى للزوج باش عرفت باللي كريم راهو في المحكمه تاع في لاكور تاع الويسو. هنايا كي شفتوا هاد لا فيديو لحقنا المرطاب صح. مرطاب نتيا بويسكو جستو نهار 23 راكي تقولي بلي جاز نهار 23 وانتم دومونديتو قلتو طلبتو بلي باش الجلسه تبدلوها حتى ل 6 افريل، ومن بعد كنتو تسناو بلي ما واجبكمش الجوج على 6 افريل، ما واجبكمش صحيتي. نتوما كنتو متهنيين الحمد لله، كنتو تاكلين زعما تروح ل 6 افريل، كنتو متهنيين. هكذا واش قلتي؟ قلتي بلي كي جزنا نورمال ريحنا. بصح انتيا السينما تاعك التحلاب تاعك من الحقيقه ودوكا كشفتي روحك. علاش غدا من داك تعيطي لافوكات؟ وعلاش هكذا عيطتي لافوكات؟ علاش تعيطي لها؟ بيسكو كنتو الحمد لله كنتو تسناو حتى ل 6 في الشهر، 6 في الشهر تاع افريل. علاش عيطتي لافوكا؟ لو كان ما على بالكش باللي كان راح يجوز زين. ولافوكا كي سقسيتيها قالت لك لا اليوم تاني كيجوز. حب يقول على بالك انت يا مرطاب بلي اليوم تاني كيجوز. وزيد واش راكي تقولين؟ ما كنتيش عارفه حتى الزوج تاع العشيه. حب يقول كشفتي روحك بيان، حب يقول انت كشفتي روحك بيان. وزدتي عيطتي لافوكا واحد اخر قالك اليوم الوقفه. حب يقول اكو كاشفين روحكم. هادي سينما، راك تسمعي الشعب الجزائري، هادي سينما هي على بالها قالت ريحنا 23 ريحنا، كنا نستناو حتى ل 6. ومن بعد ديك غدا من داك عيطت لافوكا وزادت لافوكا قالت لها لا اليوم تاني كان عندي وقفه. حب يقول على بالهم. دوك نولي لكم الشعب الجزائري دوك. انا نقول دائما انه كريم صابر ملتزم لله عز وجل. كريم رغم الظلم اللي تعرض له، رغم المحاكمه الغير عادله اللي كان فيها مجلس قضاء الجزائر الغرفه الخامسه، اللي
طلب بالتأجيل رغم انه الحق كان ما شنهيش ولا بد، يعني حتى القاضي لاحظ انه حاجه جيده انه طلب بيأجل القضيه لانه الدفاع تاعو ما كانش حق، لانه الجلسه وبكل صراحه برمجت ليلتها او برمجت صبيحه ذلك اليوم، لانه كنا تقدمنا امام المحكمه من اجل سحب الحكم، الا انه الحكم قال كان بالضبط انه غير محيط وغير موقع. ايا دركاتيك رانا لحقنا لا فيديو ما قبل الاخيره. درك هنايا الشعب الجزائري نحبكم تعاودوا تسمعوها وتعاودوا تسمعوها وتعاودوا تسمعوها. هذه يا خطابو واش قالت، هذه يا خطابو واش قالت. هاي تقول باللي القضيه كانت سواء موجده في ليلتها سواء موجده النهار هذاك النهار اللي يحكموا عليه. حب يقول باللي على بالهم باللي طابو يجوز في هذاك النهار، بيسكو تقول باللي كانت كيما حنا نقولوا لافاي يا اخي من قبل، كانت من قبل النهار قبل ما يوقفوه في الشرع ولا في النهار بالذات. حب يقول على بالهم باللي راح يوقف، بعثوا لهم وقالوا لهم راح يوقف هذاك النهار. اسمعوا منيح، عاودوا اسمعوا منيح، دوك نوريكم الصح واش صرا. هكذا دوك نوريكم واش صرا تاع الصح. هذه لا فيديو. تقوم النيابة العامة ببرمجة القضية اليوم بدون أن يعرف الدفاع، بدون أن يعرف نظروه البارحة في القليعة لم يكن الرابعة لم يكن يعلم القضية، وجاء للجلسة جابوه للجلسة. رانا لحقنا لا فيديو الاخرانية. يا الشعب الجزائري، يا الشعب الجزائري، سمعتوه منيح واش قال، سمعتوه منيح واش قال. قال لكم باللي اليوم بروغراماوه ولي زافوكا. سمعوا منيح واش كان يقول. لي زافوكا راحوا له البارح للسجن قليعه وطابو ما كانش عارف باللي كانت عنده الجلسه لهذاك النهار. حب يقول يا الشعب الجزائري، يا الشعب الجزائري، هما لي زافوكا اللي راحوا قالوا له فوالا عندك جلسه الغدا من داك. حب يقول لي زافوكا كانوا عارفين، ولي زافوكا هادوك اللي راحوا عنده هما اللي قالوا له واش دير، هما اللي قالوا له فوالا كي يسخسيك دير روحك زعما تصراك ودير هذيك السينما كاع ومن بعد هاتيك ولا عاود عيط لك ما تعاودش تقابلوا. فهمتوا لافير وين راهي. حب يقول الغلطه اللي دارها كريم طابو، الغلطه الكبيره اللي دارها لو كان ما تصرعش في هذيك الدقيقه، لو كان ما تصرعش. حبيت نسقسيكم المحبسي وقتاش يتصرع حتى كي يعطوا الحكم. هذه هي ما يتصراش من قبل باسكو ما على بالش راح يصرا. بالك هذاك القاضي راح يتلقوا، بالك راح يسمح له. هو الغلطه اللي دارها طابو تصرع حتى من قبل. حب يقول لي زافوكا كانوا موجودين كلش، وكانوا موجودين واش يهضروا مع الجورناليست من بعد الحكم، كانوا موجودين كلش. لافير كانت مخدومه. طابو على بالو بلي كانت عنده الجلسه هذاك النهار، لي زافوكا على بالهم وراحوا ليه للسجن وصاوا واش يدير كيما هذيك لا فيديو اللي وريتها لكم من قبل كاع. هكذا يا شعب الجزائري باش تعرفوا باللي هاد لي زافوكا خوباته. والقاضي ما كانش راقد على ودنيه. باش نقول لكم قاضي على بالو كاع واش راح يصرى. كانوا على بالهم باللي لي زافوكا راهم موجودين كلش. عم بالكم القاضي ما يحاولش يستفر على واش شكون راح عند الطابو الحبس واش كلا. عم بالكم على بالهم واش القضاة ما على بالهم واش صاير، على بالهم كلش. هادو ما داروا سينما، راكو شفتوها بعينيكم الحقيقه، راكو تسمعوا فيهم بحقيقتهم، راكو تسمعوا كاع واش صرا. لي زافوكا راحوا ليه في الليل وقالوا له فوالا واش دير كلش سينما هكذا. وطابو يقعد عام وان شاء الله العسكر الجيش يطلبوا يديبوزي عليه بلانت ويعاود يجيوه باسكو هو ما دارش مدنيه، دار العسكريه. هو
هو اتهم العسكر، فهمتوني؟ تحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. وبارتاجيوها يا شعب الجزائري، بارتاجيوها. ربي يشفي امتنا، ربي يشفي امتنا، يا ربي نزل علينا الرحمه، يا الله نزل علينا الرحمه، ويا الله احكم بالحق. والسلام.